كيعطيوك des antidépresseurs؟ كنشرب 14 pastilles في النهار انا. 14 كينه في النهار؟ كنشرب 14 pastille. دابا حتى داكشي دار لي هشاشة العظام، داك الدواء اللي كنشرب دار لي هشاشة العظام. 14 كينه في النهار هي اللي كتخليك هكا؟ ولا ما شربتش داك الدواء راه ما نهضرش، ما نوقفش، ما نديرش هكا معاك ال live. ما تصوري كنت كنقرا، كنطير في القرايه، حتى القراية تلفت ليا، وليت كنمسك les traces كيتمسكلارو. كنسولك واحد السؤال، واخا انا ما كنامنش بهذاك الشيء، واش تحلفات عليك شي وحده اهلي؟ اختي شوفي، انا ملي كنت صغيره. انا غير سؤال عادي، شوفي سؤال تبادر ليا للذهن. سوليني. ديالي. سوليني. سؤال تبادر ليا للذهن ديالي. اختي كلشي واش تيقول لي، كلشي تيقول لي، ما نكذبش عليك. دابا ما شغلناش حنا في كلشي، خليني نهضر بيني وبينك دابا. واش تحلفات عليك شي وحده؟ هو فاش كان خدام ريكارغاو في داك الشركات المغرب كان كيهضر مع البنات بزاف. حنا ما كنهضروش على المغرب، كنهضروا غير هنا في اسبانيا. اختي انا ما نكذبش عليك، انا كنت غير هبيله، كنت غير غاده وكنضحك، كنت غير غاده وكاتبه النشاط، كنت غير كل سبت وحد خصني نخرج ونضحك. كنت فيما كانت شي هكا شي خريجة كيقول لك غيمشيو غيديروا هنا غيديروا هنا، كنمشي مع البنات. عرفتي راه هادشي اللي وصلت ليه راه ما عرفتوش مناش، ما عرفتوش مناش، ما نكذبش عليك. وفي المغرب ما خلاو فين مشاو بيا، تصوري حتى اكادير مشيت ليه. حيت حجيبه، حيت هادشي كثر من ال dépression اللي فيك انت. قسما بالله اختي راه غنحماق، غنتسطى، وخاصة ملي تيجيو العواشر راه كنبغي نتسطى. ولكن اسمحي لي نقول لك واحد الكلمة، اقسم بالله وشعلتي غير التلفازه القران والرقيه الشرعية كنشعلو ضد العين والحسد، ودرتي قيام الليل، ما محتاجاش دوك 14 pastilles ولا 15. 14 كنشرب، تصوري 14، المعدة ديالي صافي ما بقاتش كتقبل لي الماكلة، ما بقاتش. لا، ما كطحنيهمش وتخلطيهم مع يوغور؟ ما كطحنيهم، ما كتديهمش؟ لا، ما كنطحنهمش، كنمشي لتما مثلا في الطبيب كيعطيوهم لي هما، ومني كنكون في داري كنشربهم انا راسي. درتي الحجامة؟ ما خليت اخيتي ما درت. تصوري راه خسرت ثمن شي 12 مليون، فين ما قالوا لنا كنمشيو. الله يشافيك بنتي والله يقعدك. انا مي كيجي هكا العواشر ولا مي كيجي شهر 8 و7 صافي كيتزاد عليا الحال بزاف، كنتزاد عليا ما فهمتش علاش. الله يشافيك بنتي والله يقعد وسادك هذا ما كان. امين اخيتي والله داي معايا. كنكره ولادي، كيدعي معانا، كنكره ولادي، كنكره داري. كنتصوري هاد الدار باش درتها، كنت كنخدم 8 السوايع ونزيد السوايع باش كنقول باش نحسن من المعيشة ديالي، باش نهدا، باش نقول لكم هذا دليل، هذا دليل. تهلاو في راسكم وتهلاو في صحتكم، وكلوا مزيان وتهلاو في صحتكم. ها هي دارت الدار ما فرحاتش بيها، ما فرحاتش بيها، ما فرحاتش اختي بيها. كاين شي واحد كيبقى مجوع على الدنيا وكيجري وبغيت الدار وبغيت العمارة وبغيت، هاي باغا غير صحتها. بغيت انا دابا ما بقيت باغا والو، قسما بالله وليت باغا غير داري ونولي مع وليداتي normal كما كنت شحال هادي. دابا زيدي تخرجي يا ماما، لا زيدي تمشي تفرجي بينا في الكره، لا زيدي يعني تراخيطات البنكه ما كنعرفش الفلوس، ما بقيتش تصوري في نظريتك الفلوس، ما بقيتش كنعرف نحسب الفلوس. الله يشافيك ويعافيك. ياك ما درتي الفلوس في قلبك اكثر من القياس وخرجوا؟ لا والله اختي بالعكس، انا من داك النوع اللي يدي متقوبه، وكنت زعما وكيبقى فيا الواحد وما نقولكش. الدار درتيها كريدي؟ انا كنقول لك الناس اللي كيسولوا. لا ما درتش الكريدي، ما نكذبوش على الله. انا كنت بعت واحد البقعة في المغرب، انا شريت غير ب70، انا شريت في كورونا كانت الديور رخاص مرة، ما شريتش انا بغا بالغلا. انا شتي كانت عندي بعت واحد البقعة جبت 50 مليون، بقاو كيسالوني غير 20 صافي، ما دغيا ساليتها لهم. الله يشافيك والله يقعد وسادك بنتي هذا ما كان. امين اخيتي الدريسيه، انا ديما كنتبعك، ديما كنتبعك. متبعاني وما كتضحكيش. وكنضحك شوية ولكن بعض المرة كنزير، عرفتي راه القلب ديالي ملي ما كنحلش شي مرة كتبقاي حاضياني. كندير نفتح ديما ملي كديري شي حاجة كنفتح تنقول لبنتي اجي، حيت انايا دابا بحال اللي تيتبلوكا لي الراس ديالي تيتبلوكا ليا بالدواء 14 كيلو كيقولها. كنتبلوكا كان هذاك كان ما نقولكش صافي، ما نقولكش، ما بقات كنقداني حتى شي بلاصة. كنمشي للمغرب. درتي عمره هذيك تنفكر فيها الصراحة، تنقول خصها نمشي. خصك تمشي. عاودوا لي عليها الناس، قالوا لي كلشي تيقول لي سيري. الدريات اللي ميسر عليه الله وعنده باش يمشي للعمرة يمشي. عاودوا لي عليها البنات، قالوا لي دري سيره مشيتي تما، قالوا لي autre monde، قال لي عالم اخر. غنمشي ان شاء الله الا قديت. دابا انا كنخاف من الطيارة، كنخاف من الطيارة، وكنخاف من نمشي في البارك، وكنخاف نمشي. دابا ملي كنمشي هكا للمغرب كيعطيوني واحد ال pastille، كنمشي ما كنعرفش راسي كي وصلت وما كنعرفش راسي كي جيت. فهمتك بنتي، فهمتك. ما نكذبش عليك، وما كندير اختي حتى لشي واحد شي حاجة داخله سوق راسي، ما فهمتش. والراجل اللي غيحن فيك يا ودي. شوفي ما تقلقيش من الراجل. انا نقول لك واحد الكلمة، ما تقلقيش من الراجل. الراجل خصك ما تقوليلوش لا مثلا علاش كتمشي تنعسي بوحدك. ما هي الطبيب يشرح له، كيقول له راه منين كيكونوا فيهم هاد المرض راه ما كيحملوش ينعس حداهم شي واحد. ولكن واش الراجل غيفهم اليوم، غيفهم غدا، غيفهم بعدو؟ راه الراجل كيبقى راجل. واش الراجل غيتقبل المراة مريضه وناعسه وديما شاربه الكينات؟ لا ما كنعيش والله اختي، ما كنعس الا فيا الوسواس. جاني المرض بالوسواس، جاني المرض بالوسواس. عرفتي كليت الطواليط، كليت عجيبة بنتي. وراه صحاحات وبدلوهم فما بالك، راه صحاحات وبدلوهم فما بالك بانك مريضه وما عندكش الكانا، no tienes gana de nada و imagínate. فهمتي؟ imagine toi، يعني تقدري تخيلي وصحاحين وما لقاوش الربح، بقى وحده مريضه. الله يسهل عليك بنتي. امين. الله يسهل عليك. امين. كلكم دعيوا معاها مسكينه، الله يسهل عليها والله يشافيها والله يقعد وسادها يا ربي، امين. الدريات غنجي نمشي باش نوجد الدار، اختي جاية مع 11 الليل، والله ما سخيت بيكم. اللي عندها شي حاله مستعجلة نبقى. Je t'aime خالتي، merci beaucoup ويدي، moi aussi je t'aime très fort. لعبي ما كايناش القصباويه ولا كمال الباشا، كمال الباشا راه محلف عليا. ما كاينينش واقيلا، ما حلوش ولا الله اعلم. القصباويه كاينه حتى 8 عافاك. غادا نجيب انايا الكالامار، غادا نجيب الكالامار و langostino من ميركادونا. خالتي واش غدا ما كاينش ال live؟ غدا ونقول لك. Te amo tata، زيدي قصة وحده واخا ساريطه، والله ما ردها في وجهك بنتي. انا طلعيني ضروري في الاخر تقول لي توحشتك خالتي الياقوت، حق الله على ما قرصتك. جاية عندي اختي توحشتها هي وربنا. السلام عليكم. عليكم السلام ياقوت، كي دايرة؟ لاباس عليك؟ امورك على الحمد لله، ربي يحفظك. لا لا خطيك. بغيت نسولك اختي كيفاش ندير مع واحد الراجل عصبي غير مع جنابو. عاجه وتعصب مسكين. لا هو من صغرو هو هكاك. من صغرو ربيتي انت ولا مو؟ لا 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 اختي ما ربيتو. من صغرو تقولي ربيه دايرة له les couches. لا زعما والدي كيعاودوا فرحانين، كيعاودوا على زعما الازليات ديالو، زعما راه انجاز زعما راه الفتوحات. هو اللي غيدير وهو اللي غيدير، وهو راه معصب وهو هادي وهو هادي وكيوقف على شي واحد. عيدي حدا ولدك عافاك، عيدي حدا ولدك، راه معصب اكثر من با كيخبط علينا. لا لا حاطه ليه السينيه واحد العيار كيلعب بيهم. قولي على العيار، شنو هاد العيار تاني؟ البراد. حط له العيار وحط له البراد، هذا راه ولا اللعبات كيلعبوا بهم الدراري الصغار، كيكونوا مربعات. هذا ولا الخراز، هذا ما بقاش طفل. ناري قتلتيني. حط له العيار وحط له الصينية والبراد، قلت له هذا ولا الخراز، ما ولاش طفل. الصينية حاطه ليه دابا هذاك الصينية كيلصق فيها هذاك العيار، هو لعاب ديال الدراري الصغار كيديروا بهم مربع مثلث، فهمتي؟ قولي لي البوزل. لا ماشي البوزل، هذا كيقولوا لهم الهنده. المهم اللي قلتي لها سمين وعسل. ميرنا المغناطيس، قالت لك وحده المغناطيس. مغناطيس. هو المغناطيس راه هو الهنده. وما نعرف اختي، انا ما عارفاش الهنده. الهنده هي اللي كتجبد المسامر وتجبد هما كيقول البينيس. هي انا عارفاهم حيت هادو عارفاهم انا بسميت الله عارفه. ايوا اختي راه تا ولدك راه غتعاودي لمرتو ملي يكبر. لا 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 مسكينه كيلعب، والله الا كيلعب مسكين اختي، ما فيش ريحه الاطفال، الدري هز المغناطيس. يلا راه عنده يلا 9 شهور، لا ماشي 9 شهور، يلا عنده 8 شهور، 10 شهور. هو ما فيش ريحه الاطفال، ما فيش ريحه الاطفال، الدري معصب. لا راه الدري كيخبط انا قالت وربي راه خلاوه كيقول لك الدم كيجر، والدم راه كيجر، الدري معصب عنده 8 شهور جالس كيخبط علينا في الصينية. يدير عام يقلب الطبلة. هذا واشك انه طفل. ورث العصب من بواه. قلت لك عداوي لي 8 شهور، و8 شهور شوفي. لا لا 10 شهور، 10 شهور. والمرة تزيد له شهرين، انت دايرة مخروعه في مخها، مرة تقول لك 8 شهور، مرة 9 شهور، مرة 10 شهور. اختي ضروري خاصني نتخروع في مخي، sinon الا درت مخي في راسي غنسطق. ايوا اختي راه معصب بحال هادشي اللي عندك. شنو دابا؟ اللي سمعي قال لها وانت من قبيلة ساكت، تسكتنا شوية. ناري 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 اختي المافيا، والده المافيا من كرشها قالت لك ابا وما شتي البوب. ماشي المافيا شي حاجة اكثر. والده المافيا قالت لك البوب معصب وما شتي الطفل. هذاك الشيء ديال اسكوبار. هو هذاك، هو هذاك بابلو اسكوبار عندها. هذاك الشيء اللي كاين. سيري سيري اختي ربي الدري مع بواه. دابا قولي لي ربيهم بجوج. قال لك التاريخ يعيد نفسه، هو كي البوب كي الطفل. قالت لك وحده عنده 8 سنين طالع في 40 عام. هذاك قالت لك وحده عنده 8 شهور طالع في 40 عام. وي ايوا صاحبي هادشي اللي كاين في السوق. غتكوني ولفتيه. لا بعض المرات كتبقاي كديري زعما هذاك التجاهل التجاهل التجاهل، ولكن هذاك التجاهل هو عاد ما كيزيد كيتعظم. ولكن فاش كتقولي ليه شوف انا راه زعما حدك تم، راه تا انا راه انا مراية ديال تصرفاتك، كنت انا بجوابي فعل وردة فعل. هذاك الشيء كاين، ما كاينش انا نبقى ساكته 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 نقول لك شوف فلان مالك معصبة، تقول لي مع الخدمة هذه صافي. ولكن يا قوت الا بقيتي ساكته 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 ونهار اللي كتنوضي باش ديري ردة فعل كتجيه هو الصدمة، تيقول لك هذه تبدلات. لا دابا راه حنا كنا دوزنا، راه ماشي دوزنا الحرب، دوزنا شي حاجة اكثر. كنقول لي شوف كون راه ما يمكنش انت غتكون معصب مع الخدمة وداك الشيء، وانا غادا نجي نكون انا في سميتو ومثلا غتغوت وغنتقبلها. ضروري خاص تكون واحد الحاجة. قالت لك وحده حدا مع الدري راه كيسجل بواه. غيسجل وتصيبي هذاك الامام، هذاك المغناطيس اللي كيلعب مع الدري فيه كاميرا حاطيها وهي جالسة كتعاود. كملي. لا لا دوك في الكوزينة. ايوا لالا عليك قلت لك سميتو اش كنت كنقول؟ من شحال هادي كنقول انا كنت زعما انا جربت كل شيء، كانت قبيحة قباحه مع القباحه، كنت وليت ظريفة، التعامل الخايب مع التعامل الخايب، التعامل الزوين مع التعامل الزوين. ولكن حتى حاجة يا اختي ما قرات. نقول لك واحد الحاجة يا قوت. اييه قولي لي. واحد الانسان الا كان عنده شي طبع، قال لك الطبع غلب التطبع، صعيب تبدلي هذاك la personne. اذا حنا من الاول ملي كنتعرفوا مع شي حد كنكونوا عارفينو كي داير. بحال دابا انا ذكية في هذه المسائل، كنعرف هذاك الانسان مثلا شنو الحدود ديالي، فوقاش خصني نتجاوز، فوقاش لا، فوقاش كاين عندي stop، فوقاش كاين الضو الاحمر. كنكونوا عارفين داك la personne كي داير. راه الا ما كنتيش عارفه هذاك la personne كي داير، اذا le problème فيك ماشي فيه هو. لا، راه دابا مثلا كتكوني مثلا كدوزي واحد، مثلا اش نقول لك، كاينين هذوك التعصبات وهذيك سميتو، sometimes بعض المرات كدوز، ولكن بعض المرات راه ما يمكنش. بحال كتبقاي ساكته، مثلا كتقولي حشومه الدري، حشومه هادي. شي مرة كتديري ردة فعل وكتنفعلي، راه c'est tout à fait normal، مسالة عاديه. عاديه، حيت الكل رد انا المراية ديالك صافي، حيت انت درتي كنقول لي شوف راه فلان، راه هذا الشيء راه اللي درتي راه زدتي فيه، ولا شنو غندير وهادي وهادي وفلان، تثبت وقول اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. عندك جوج حاجات: يا ت accepter، اش قالوا الصبليون، aceptas lo que hay، تقبلي داكشي اللي كاين، هو هذا الانسان راه هو داير بحال هكا. ودابا يا تحاولي تبدليه، ما عمرك تحاولي تبدليه. لا، انا عارفه ان الانسان ما يمكنش يتبدل الا لا كانت بغاة هو يتبدل. ما يمكنش غتبدلي واحد الانسان تعجنيه. ولكن هو غيبغي يتبدل ملي غيعرف راسو بانه كيرتكب شي اخطاء. يقدر هو يكون كيجي هذاك الشيء على ردة فعل عاديه. هو مثلا فاش كتكوني à tête reposée وكتهضري معاه، كتقول لي شوف، كيقول لك Non, à tête reposée ما عمرك تاخدي شي حاجة من عند السيد اللي معصب. مثلا كتكون بلاتي يا بنتي يا قوت، غير بشويه. ملي كنكونوا à tête reposée وكتجي تهضري مع واحد، كترجعي انت بحال الحمقى. تيقول لك لا حبيبه وما ديش عليا، راه غير الخدمه، واش انا كنبغي نغوت عليك؟ واش هاد الزين كله غنغوت عليه؟ Non non non، سمحي لي الحبيبة ديالي، ما ديش عليا. وكيعاود la même chose ملي كيكون معصب. Exactement. ايوا راه هادشي اللي كنقول لك انا. كنتي غتقولي هادشي هو اللي قلته لك انا. اذا هاد la personne ما كيديرهاش بالعاني، كيجي من الخدمة كيكون معصب، stress، كيبدا يغوت. اذا انا عندي جوج حلول: يا j'accepte هذاك la personne comme il est وعارفه بانه داير هكاك، ما عندي ما نبدل فيه. اما تقولي لي غادي نوض باش ندير نغيرو، ما عمرك غتغيريه، لانه ملي تكوني à tête reposée وكتهضري معاه غيبان لك هو الملاك، وعاد يقول لك حبيبه راه غير stress. واش دابا انايا كي جيتك دابا يلاه غتلقاي من احسن الناس، ولكن ملي يكون معصب يقدر اي كلمة يقولها من فمه. اييه، هذه. وراه ما غتبدليهش. وثاني حاجه، بحال دابا مثلا فاش كيكون شي مشكل ولا هذا، كيهز التليفون وكيبغي يعيط لدارنا زعما يتشكى منهم. حيدوا هادشي. هادي ملي تكوني à tête reposée، اش قلتي انت، ومرتاحه، قوليها له. كنهضروا فيها. قول له شوف. طرات. لا، قول لا، قول له حنا كبار وبيناتنا ولاد، حاول ما امكن. انا ما كنعاودش الوالديه، ما تعيطش الوالديه، ما تعيطش ليهم. دابا وهذيك. ما تعيطش الوالديه، لا ما تعيطش، نسى عليك والديه، صافي انا معاك وبيناتنا ولاد، راه حنا عائلة نحلوا مشاكلنا. ما كنحملش هاد القضية ديال الو. انا ما فهمتش، انا مع اختي، حنا رجالتنا ما كانش عندهم النوامر ديال امي ولا با ولا عنده عن مرتي. ونهضر باش ما نقاطعكش. ايوا لا عليك، قال لك لا حق انا حيت ما كتلقايش معايا حل كنبغي شي حل طرف ثالث. تي راه كتزيد غير الطين بله وكتزيد غير المشاكل. كنعيط المرة الاولى كنعيط ليهم. وراه الطرف الثالث هو اللي كيزيد يدمر العلاقه. علاش؟ ما يمكنلكش تشدي واحد الانسان. راه كاين، انا شي مرة كيعيطوا لي راجل ومرته، كتعاود ليا المراة، كنقول لها tu as toute la raison وكنعطيها ال raison، كنعطيها raison. وكتعيط ليا امراة اخرى وكيعيط ليا راجلها، اقسم بالله وربي شاهد عليا الا كيجيني تا هو عنده raison. كنقول له من حقك، عندك الحق. كاين شي مشاكل دابا انت غيعاود لوالديك بطريقته غيعطيوه الحق، ولكن ملي تقولي انت لامك لا ماما راه ماشي بحال هكا، راه ما قالهاش ليا بهاد الطريقة اللي عاودها لك هو، ها نقول لك شنو قال لي، غيعطيوك حتى انت الحق. ويه راه داكشي اللي كنقول ليه واش دابا انا المشكل ديالي انا وياك، so alors خاصنا نحلوه انا وياك. جلس ولد الناس à table وتفاهم وديروا هادي، والحاجة اللي هضرنا عليها صافي ما تبقاش تعاود. هو لا، دابا هو بحال كيبغي يشدني من يدي اللي دار اللي سميتو مؤخرا. ولا وراه هذا ماشي حل، لان اليوم نعيط لوالديك، غدا لوالديك، بعدو non non، نتوما راه وليتو اسره. حنايا مواتنا ما كانوش كيعيطوا لمواتهم باش يعاودوا ليهم. صافي كتكوني مثلا مع واحد la personne، صافي عايشه معاه، راه درتو وليدات، راه خصكم تحلوا مشاكلكم بيناتكم. شكرا جزيلا ياقوت، تحية كبيرة بلاتي بلاتي، عافاك عافاك، ما تهبطينيش، باقي ما كملتش. من عوان وقت انا عارف. عافاك عافاك. لا فوقه مع بازوكا، ناري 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 ناري، حسن عوان يا اخي. بلاتي بلاتي، واخا 3 دقائق ونقول لك. يا ربي يكون راجلها لا سوقه مع البازوكا، لصقه ديك العلكه، داك العلكه اللي كتكون في البهايم. هي بوبالو ياك؟ ناض بوبالو ثاني، بوبالو راه حلوه. بازوكا هي ديك سميتها ديال 4 ريال اللي كان جنب صفر وجنب حمر. بوبالو جات من مور بازوكا، بازوكا عاد بوبالو. جات في الاول جات فلاش شويه، ستاندرمان شويه، جات بازوكا، عاد شوية جات تيسو، عاد جات بوبالو، عاد جات طوفيطه. انا حافظه كاع الحلويات. بازوكا هي ديك اللي جنب صفر وجنب احمر ولا مع جنب rose. هي هذه. ديال 4 ريال. هذه 4 ريال. انا حافظه كاع الحلويات. انا كانوا راسي مشاو لي قبل الوقت على الحلويات. ونكمل لك. دابا مؤخرا عاوتاني بغى يعيط، قلت ليه شوف، كنقسم لك فمي بالله ومشيتي عيطتي تا ما بقيت لك مرا، غندير غنبقى في داري وانت غتخرج. قلت ليه معصب، سيري يخنشك شي واحد في الزنقة باش تبرد وتصب. ناري هاد المصدر، ناري احسن جواب، الا كنتي معصب سيري خنشك شي واحد في الزنقه. قلت لي باش تسند لعظامك. قلب على شي، لا قلب على شي بول بوادر يعطيك وتعطيك انا عامرة. قلت لي الا ما بغيتيش عندي نمدلك في المجر. قالت له بحال امي الله يرحمها، عندك واحد من الجوج، يا تكون معصب سيري خنشك شي حد في الزنقة، يا تجي نعطيك بالمدلك الراس. غتسنط لعظامك ويبرد لك راسك. وما بقاش اختي، ما بقاش الحل. ما بقاش الحل، يا تخرج يخنشك شي حد في الزنقة، يا تجي نكمل عليك بالمدلك ديال الكوزي. ايوا صافي هو يبرد السيد برد. ولكن انا باغا غير نفهم، دابا شي واحد يقول لك معصب كيتكرفس عليك الشاف في الخدمة، كيتكرفس عليك ال sous-chef، كيتكرفس عليك ال surchef، كيتكرفس عليك ال patron، وكتجمع وكتبقى تهدن، عاد كتجي للدار كتهرس وتحيح. وعلاش ال patron؟ oui. وعلاش بلاتي، وعلاش ال patron في الخدمة ما رميتيش عليه شي كاس ديال اتاي؟ علاش ما شديتيش تما شي مطرقه وعطيتيه الراس؟ اذا انت عارف راسك فين تعصب. انا كنعرف اللي كيتعصب يتعصب حدا ال patron، ماشي انت 30 عام مرسم في واحد الخدمة ما عمرك ضربتي شي حد وجاي تعصب ليا، تعصب ليا في حالي. وثاني حاجة نقول لك، اللي معصب يتعصب على ال patron في الزنقة، ما يجيش تما حالي يبغي يتعصب عليا. شتي انا كنبان هنايا ديك الشريرة وهو داك المسكين. دابا اللي سمعها كتقول انا نعطيك بالمدلك الراس، يقولوا ناري حاقره، هو راه داير كلشي. اكثرية اللي كان حدا الناس كيبان درويش. وياه كيقول لك انت كتباني طيارة. واش هذاك خرج منه هادشي كله؟ اي هذاك خرج منه هادشي كله. انا قلت لهم امبارح، قلت له انا وجهي ديال كيجبد، انا وجهي ديال انا ديما معدي. انا هو ما يتعب. والله العظيم. دابا انا حيت مثلا انا حيت بنت كازا، so كان انا كنت خدامه كنقرا هادي بنادم واحد، انا واحد الانسانة اللي دايرة ما نشكرش لك راسي، ولكن انا بخويزتي راه غديري معايا. ندير معاك؟ سالينا. نيشان نيشان والله. سالينا، ماشي. انا اللي كنقول اللي معصب كيضرب الشاف في الخدمه. ما تخليش الشاف وتجي تعصب عليا انا في دار، انا عامره، انا ما عنديش البوادر ديالك. لا، انا عندي واحد المدلك. يلا ياقوت، نعطيو فرصة لناس يلا، اخرين. شكراً، شكرا جزيلا الياقوت. منتجات طبيعيه، الناس ديال رمضان اللي بغات تقدى، تحية كبيرة للمنتجات الطبيعيه. انا جاية باش نحيد السيده، هضري معاها. السلام عليكم خالتي. رحيل، مرحبا بك بنتي. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. انتينا خالتي مزيانه؟ الحمد لله، ربي يحفظك. كنحيد عليا رحيل، قالت لي سيري طيبي العشاء calamar plancha، طق طق طق، وغنصوتي الكروفيت وبسلامه، حيت غدا ان شاء الله غنتغداو عند اختي الشوا وداكشي، بلا ما غناكلوش اليوم بالليل بزاف. كملي يا رحيل، بدا يا بنتي. اسمح لي يا خالتي، انا ما عارفاش من عامل لك الموضوع ديالي، ولكن بغيت نقول لك باختصار، انا الدنيا دايرة بيا وما عارفاش، عملت واحد الخطوة في حياتي وفحال نقول لك ماشي ندمت عليها، ولكن ما تلفت فيا. المهم انا نعاود لك شوية وتنعطيني الراي ديالك. مرحبا والف مرحبا. المهم انا تزوجت بواحد الراجل من المغرب. انا اصلا كبرت في اوروبا حتى جينا صغارين، با اللي كان جابنا وجبت. المهم النهار اللي بديت كنعرف وبديت كنكبر وداكشي، تعرفت على واحد من المغرب وداكشي. تزوجنا في المغرب. با اللي كنعاونو باش يجي هنايا، حيت انا كنت باقا étudiante في داك الساعه. جابو با، عملنا، دازت مده، عمل كواغد ديالو وداكشي، صافي تانستالينا بوحديتنا. دازت الايام، ولدت معاه وليداتي. الحمد لله ربي مسك عليه. خدم خديمه contrat indéterminé، ما نقصنا الحمد لله حتى شي خير. عندنا appartement ديالنا ديال social و عنده طوموبيل ديالو، عنده كلشي ديالو. mais انا من هادشي هذا كامل انا اللي ضعت، حيتاش انا ما عندي حتى شي، كيفاش نقول لك، حتى شي revenu sur mon nom en fait. هو اللي خدا كلشي، كلشي عملت له على ال charge ديالو، انا بقيت بلاش. كنقول c'est normal، راجلي هذاك، ما بيناتنا حتى شي حسابات، ما كنتسوق له حتى حاجه. كنقول ما عنده شي. المهم كنساعف معاه باش ما كان. بحال شفت الوالدة ديالي كانت كتعمل مع باها هيداك، حتى انا قلت نضحي مع راجلي. المهم مؤخرا، ماشي مؤخرا، سنوات الاخرانيين لاحظت عليه الكذوب بزاف. رديت البال معاه بالصفة تاع الخيانه. عزل عليا الفراش هذه مده، ماشي عام ماشي عامين، عزل عليا الفراش. ومع ذلك كنقول يمكن غيجي واحد النهار وهيرجع عايش. شوفي، انا مرا قديمه، انا الدريات مرا قديمه. انا ملي كنسمع الراجل ما بقاش كينعس بيت النعاس ديالو وعزل الفراش على مرته، كنقول شنو بقى؟ نكونوا واقعيين، حيت يعني حنا ما كنهضروش غير على داكشي، كنهضروا على ملي كيكون راجلك حداك كيمكن لك تصالحي معاه، يحن عليك، واخا ما يكون والو، غير تكي على الصدر ديالو باش تحسي بالامان بانك امراة وتصبري على الجوع، على القهره، على ملي ما غيبقاش داكشي، شكون اللي غيقرب المراة مع راجلها؟ انا je suis contre هاد القضيه، ما كتدخلش ليا الدماغ، حيت المراة حنينه، كتربي ولادها، كتصبر على ولادها، كتصبر بزاف. الا ما بقاش هذاك le contact اللي فيه، فاش بنادم واخا يكون فيه فشل كلاوي، ما عنده لا كانا مريض ما كيدير، ولكن غير ديك الحضن، شتي الحضن هو كلشي. ما يحضنش عليك، الا ما حضنش عليك شنو غيبقى؟ انا هذه ما كتدخلش ليا للدماغ. دابا انا هذا تعايشت معاه، انا قلت لك هذا ماشي فرق ديال عام ولا عامين، هذه مده. في الاول كانت بحال اللي قلتي كتجيني صعيبه، بكيت حتى عييت. بغيت نتناقش معاه، كنقول بغيت نعرف السبب، شنو درت لك؟ في الاول كيقول لي كنت الله ولدت، كنت الله ولدت. في داك الساعة كيقول لي لا، الولد مازال صغير وما نعرف شنو. الولد كبر ورجع كينعس les nuits ديالو normal وداكشي. mais هو صافي، هو جبرة من الجنة والناس، اغتنم الفرصة بالعربيه. صافي بدا كي و en même temps ملي بدا كينعس برا مع la chambre، بديت كنلاحظ انا في داك الساعة الحوايج ماشي normal. الراجل بدا حتى les vacances كيمشي يدوزهم بوحديتو. مرة يقول لي انا ماشي ندوز les vacances في اسبانيا، انا ماشي ندوز les vacances في المغرب. bien sûr انا j'ai pas le droit ديال les passer les vacances، انا les vacances ديالي كنبقى نديروه حنايا من الاول، نديروه من الاول. جبتيه من المغرب، السيد باغي l'Europe، يقدر يكون ما عمرو بغاك. نديرو هاد الاحتمالات، واخا هو تيعقر هاد الاحتمال، هاد الاحتمال تيعقر. ولكن نقولوا حنايا بان السيد جاي من المغرب مثلا، غرضه في اوروبا. مع انا هاد السنين الاخرانيين با مرض بال cancer. ملي مرض با بال cancer انا زدت تأزمت، رجعت كنهتم بزاف بالوالد ديالي، كنمشي معاه للطبيب، كنهتم بالدار. mais هو جاتو كيفاش نقول لك، بحال عجبو الحال، ما نسولش فيه، ما نقولوش فين ماشي فين ما تجي. كنجي من الطبيب عيانه، نمشي للكوزينه، نهتم بالدراري. هو صافي، مع هو عنده عائلته هنا، تكب بزاف من عائلته. دابا مؤخرا كنرد البال معاه، دابا ساعة التليفونات، دابا ساعة الخروج، دابا ساعة يعيطوا له على اقل ما هي حاجه. اذا كانوا باغيين يمشيو لشي بلاصة قريبه يعيطوا له، اجي وصلنا، اجي دينا، اجي عملنا، اجي فعلنا. انا هادشي هذا رجعت كنتقلص منه بزاف، حيت انا هايزه الحمل كامل ديال الدار، ديال الدراري، ديال الطبيب دبا، ديال كلشي، وهو ما مسوق نتا حاجه. في الاخر كيقول لي شنو ناقصك؟ عشتي انا وحده ما كتحمدش الله. هو حتى اورو الاخراني ما كيعطيه ليش، عايشه بفلوس ديال location familiale ديال باش الدراري. غتحمدي الله مثلا؟ شنو الحوايج اللي كيقول لك هو حمدي عليهم الله مثلا؟ كيقول لي خصك تشوف وتسكت، ما تهضرش، خصك تحمد ربي وتشكرو، حيت انا كنخليك تمشي تشوف باباك. كتمشي لا معايا يمكن مثلا هو دايرة له التجمع وجايبه للغربه وباك كيموت، يقدر ما يخليكش شوفي باباك. ما عارفه. لا، هو اصلا با راه هو اللي عاونو باش صوب les papiers ديالو. هي باك اللي جابو. دابا السؤال، حمدي الله وشكري اللي كنخليك تشوفي باباك، يعني يقدر هو يمنعك من باباك. داكشي اللي كيبغي يحسسني، داكشي اللي كيبغي يدوز لي وسمحي فيه لي ال message. رحيل، غير على هاد الكلمة انا كنت باغا نتاكد واش قالها، غير من هاد الكلمة اللي قالها باينة هو اللي غادي بيك فين بغا من نهار الاول. دابا من هادشي باش هذا يوصل كامل. معك واحد جايباه من المغرب. محمد قال لك دسرتيه، باش واحد جايباه من المغرب وكل شيء درتيه انت، وتا من الدار كتبتيها له في سميتو باش هو ما يتقلقش ويعجبو الحال ويسكن فيها، وما خليتي ما درتي، وفي الاخر كتقولي قال لي حمدي الله وشكريه راه مخليك كتمشي عند باباك. انا بان لي البرهان غير من هذه الكلمة بانك انت غير سارح بك كما باغي هو. دابا انا قلت لك جاني في واحد الوقت اللي انا مزيره بزاف، ما نكذبش عليك، انا المرض ديال با اثر عليا بزاف. انا قبل المرض ديال، اسمحي لي رحيل، ما نجيوش حنا حتى المرض ديال باك ونبغيو نقولوا راه المشكل بدا في المرض ديال باك. المشكل اللي هو المرض حنا نسميوه المرض ماشي ديال باك، المرض ديالكم بجوج، المرض ديالكم بهذه قبل المرض ديال باك. العلاقة مرمضه، العلاقة مريضه من الاول، من الاول. دابا من هادشي هذا كامل انا مشيت دفعت الطلاق، مشيت عملت demande de divorce. ملي مشيت عملت demande ديال divorce، انا قلت لك عندي الوالد مريض، ما بغيت نقول له حتى حاجة حتى قربت دابا الجلسة، وصرحت با، قلت له با انا عندي المشاكل مع، حيت انا عمري ما كنمشي نعاود لهم المشاكل ديالي. حنا ما كنعاودوش، حنا في الغربة هنايا. انا الاخت ديالي في المانيا طلقات وبا ما عرفاش واش طلقات، وانا والله زعما يرحمه كان باقي عايش. الله يرحمه. سمعيني، اقسم بالله ما كنعاودوا ليهم. اختي اللي كانت هنا طلقات والوالد ديالي ما عرفاش طلقات، ما عمر قلناها له. ما كنبغيوش نمرضوا والدينا. صافي حنا في الغربة مشاكلنا كنعرفوهم غير حنايا وخوتي العزاره. كنقول لهم انا ما تعاودوش لبا، عاودوا ليه غير اللي يفرحوا ويضحكوا، الله يرحمه ويوسع عليه. اما باش باك مريض بال cancer وتبقاي تعاودي له راه با دفعت الطلاق، راه اش كتعاودي له، اش كتعاودي له، اش كتعاودي له؟ حسن ما يعرفش مسكين. دابا المشكلة ملي حيت اللي كيكون كيدير chimiothérapie اللي كيكون فيه ال cancer كيبغي يسمع غير داكشي زوين وغير الكلام الزوين وغير الاخبار الزوينة. دابا انا المشكلة ملي مشيت قلت له، قال لي بنتي انا راضي عليك، الله يرضى عليك يا بنتي، ما تدرش وليداتك، بقى معاه. مشيت نازل على داك الدعوة وعلى قبل ولادك. المشكلة انا ما كنقدرش نهرس الكلام ديال با، ما كنقدرش. انا عندي با هو حياتي، وكنتمنى من ربي شافيه، يا ربي شافيه ويعافيه، حيت ما نقدرش نهرس له الهضرة ديالو. mais en même temps ابنتي انت عاد كتخباي ديك ديال يبا ما بغيتش نهرس له خاطرو، با ما بغيتش. راه انت المشكل فيك ابنتي، الفشل فيك ماشي في باك. ما قدرتش كنت دافعه الطلاق ولكن با ما نهرسش له خاطرو، راه ما بغيتيش تهرسي الخاطر ليك ابنتي. ملي باغاه بقاي معاه بلا ما تهرسي الخاطر لا لباك لا ليا. بالعكس انا باقا ما كملت لكش. انا المشكل ديالي ما بقيتش كنطيق هذا الراجل، ما بقيت كنشوفو، ما بقيتش نحملو نشوف حتى نشوف فيه. كيدخل للدار قلبي كيتزير عليا، ما بقيتش طايقة نجلس معاه في دار وحده، ما بقيتش كيفاش غنقول لك، واحد الاحساس كيجيني في شكال بحال اللي رجعت كنعف منه. ما ماشي كتعيفي منه، ماشي كتعيفي منه، انت ما كرهتيش يجي دابا يعنقك ويقول لك حبيبه سمحي لي غير كنت ضايع بلا بيك. ملي الراجل ما كيعطيكش قيمة وهو اللي كيزعف منك وهو اللي كيبعد منك وهو اللي كينكرك، انت كتولي كتكرهي راسك ماشي زعفه منه. انا نحلف لك قدام هاد الناس يجي غير يطبطب عليك ويقول لك حبيبه سمحي لي راه غير كنت ضايع وكانوا عندي مشاكل، ترجعي دابا نيت. ما نضحكوش على ريوسنا، انا ما نضحكوش على ريوسنا. نكرش المشكل. انا عمري ما عمل معايا داك le geste ديال الحنيه، mais كنشوف مع الناس مع عائلته حنين. دخلنا لك بالله رحيم قدام هاد الناس باش ما تقوليش ليا عفتو وكرهتو. حنا ما كنعيفوش، حنا كنتسناو شي ردة فعل. ملي كتشوفيه هو انت قدامه وهو ما على بالوش بك كتكرهي راسك وكتكرهي وكتقولي. اما هو الداخل ديالنا الا جا غير طبطب عليك وقال لك سمحي لي يا حبيبه كانوا عندي مشاكل وظروف وكنت مسحور، واخا عيد ضحك علينا بجوج كلمات نصدقوه. دابا انا مشكلتي ما عرفتش شنو ندير، واش نوقف داك الطلاق ولا نكمل داك الطلاق ولا بقيت في النص. بقيت وانت راه مطلقه، انت مطلقه، انت راه 4 سنين وانت ما مقربش لك، انت راه مطلقه. واش كتعرفوا الدين الاسلامي وكتعرفوا الاسلام وكتعرفوا القران؟ وسيري سولي شي فقيه، راه غير عامله ما كانش le contact وكانت العلاقة راكي مطلقه. علاش كنضحكوا على ريوسنا؟ بقات غير في ورقة تعطيها لك المحكمة. الهجران، واش ما عمرك سمعتي الهجران في القران؟ الهجران راه حرام. الهجران غير من بعد 6 شهور راكي مطلقه. السيد هاجرك 4 سنين وتقول لك ما عرفت واش ندفع الطلاق وراه انت مطلقه. كنضحكوا على ريوسنا. كنقول عييت معلقه، ما انا مجوجه ما انا مطلقه، sur papier انا مجوجه mais en vérité انا ماشي مجوجه. صبرتي بزاف، ما انا ما نقدرش، انا شارفه عليك ما نقدرش نصبر هادشي كامل. ويلي على 4 سنين ما يعرفني ما نعرفو، وشنو ندير في الدار؟ شتي راه قلتها لك واحد النهار، قلت لك انا نصبر على الصنداله مقطعه، نصبر على نقول بزاف الحوايج، يشير عليك يتعصب عليك وكلشي، ولكن في الليل يكون معاك حاضر، ماشي بديك المعنى الموسخ. في الليل يكون في بيت النعاس ديالو مقلق عليك معصب عليك، الراجل يكون حدا مرتو. هادشي اللي كبرنا عليه اختي، هادشي اختي حنا اللي كبرنا عليه، ما نقدروش نصبروا ماشي على داكشي اللي في بالكم داكشي د الوسخ، وانما الراجل حنايا كبرنا والدينا كيقول لك الراجل واخا تناقشي معاه في الليل يدخل المقرور، ضروري يكون في المقرور ديالو، يكون في بيته. اما انايا مدابزه مع الدراري والعصب والمرض ديال بو ومشاكلي وجايباه من المغرب وكتبالي، يعني واخا ما يكون والو المهم يكون حداك معاك. يا عندك صح. المراة حنا معصبات، ولكن الريحة ديال الراجل ديالك حداك غتكالميك وبزاف ديال الحوايج، لان كتحسي به قدامك ولو معصب ولو مجعور ولو بزاف ديال الحوايج، ملي كيكون حداك كيعطيك الامان. العشرة بصح هذه راه هي العشرة. انت راه مطلقه من شحال هادي اللي غنمشي الدريات الميركادونا تنجري. شكرا جزيلا، كنحماق عليكم. شكرا اختي، الله يرحم والديك. شكرا واسمح لي بزاف، شكرا على النصيحة ديالك. شكرا، عفوا الحبيبة ديالي. كيسحب لهم الناس راه الطلاق هو الورقة. non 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 non، هذاك الطلاق ديال واحد معاك في الدار وهو عايش حياته كيقول لك هذاك هو اكفس حاجة. يلا الدريات كنحماق عليكم. ميركادونا غتسد، نمشي تنجري، نمشي.